عرفتي اليوم غنمتعكم بواحد لوبسيون في الارتكام. انا جيت خدام اليوم الحد كنقاد في الديسان ديال نهار الاثنين وديال نهار الثلاث باش نخليهم في الكلي. ما جيت فين نحطهم في الكلي حتى لقيت بلي اصلا الباركور دوشي اللي داير غلط فيه في السرعه. خليت ديال الفوركس، خليت 15000 ديال الفوركس، وخليت هنايا في الفيتاس خصني ندير 50 وهنا خاصني ندير 40 حريره كحله. عرفتي باش نعاود نحل هذا الباركور دوشي اللي هنا. شو البيسي كي غيدير شو بشارجي ديال بصح بالزواق راه الفيشي ثقيل. باش نحل هذا دوبل كليك ونتسناه يتحل ونجي نكليكي عاوتاني هنا شحال ديال الروطاجو هو تحل شيه. باش نحل كل باركور دوشي حتى عندي بلان عامر ونجي نقاد هنا ونقاد هنا ونقاد هنا وندير كالكولي مانتونون وندير على هذا الطرف وعلى هذا الطرف وعلى هذا الطرف ومشارجي يعني انا عندي الدسام مشارجي ديال بصح. عرفتي باش غندير هادشي كامل راه ما غاديش يقدني النهار. وانا جيت عندي ساعتين خاصني نقاد في هاد الديسان ونخرج حيت اليوم كيما قلت لكم الحد. فالوبسيون اللي كاينه في الارتكام اللي غنوريكم غتشكرني عليها. ما غاتحلش نهائيا الباركور دوشي. حاجه وحده اللي غدير غتكليكي هنا، غتكليكي هنا وغتشونجي هنايا. هنا باغي انا ندير 50 باغي هنا ندير 40 وباغي هنا في الروتاسيون ندير 9000. نجي هنا ابليكي هنا غنعاود ندير 50 40 9000 وغندير عاوتاني ابليكي. واللي كانت في خبارو هو هذاك، اللي ما كانتش في خبارو ها هي في خبارك. تشاو.